هذا هو المغرب اللي بغينا، هادو هما المغاربة اللي بغينا، هادو هما المغاربة الزوينين اللي بغينا، اللي كيشرفوا المغرب وكيشرفونا. واش عرفتوا شنو دار هذا السيد هذا اللي حدا البنكه، هذا اللي كتشوفوا دابا؟ هذا السيد داير حاله في المغرب دابا في les réseaux sociaux، لان واحد الكاوري جا راه سياحة دابا حاليا في طنجه، هو كندي، وهو هذا السيد هذا هو الكاوري. هذا السيد هذا راه داير واحد الفيديو اللي دابا طلع tendance. علاش؟ شنو القصه؟ انا نقول لكم. مشى لل guichet باش يتيري 300 الاورو اللي هي 3000 درهم. ال guichet تعطل عليه، وشي واحد تما في القهوة قال ليه راه هذا ال guichet هذا راه في شي حاجه، شي مشكل، راه شحال من واحد جاي يتيري ومشى بحالاتو. منين تعطلات عليه ما خرجت ليه الفلوس، بقى شي شوية خرجت ليه la carte ديالو. خرجت la carte، جا غادي بحالاتو، صافي. منين جا غادي، السيد اللي موراه جا لا بغى يخشي la carte ديالو، كتخرج ليه داك 3000 درهم، 300 الاورو خرجت ليه. بدا كيعيط لهاد الكاوري ودا ليه داك 3000 درهم وعطاها ليه. الكاوري فرح وبقى كيقول كيفاش هاد الناس هادو، شوف تبارك الله المغاربة كيفاش دايرين. هذه هي الصورة صاحبي اللي بغينا على المغاربه، هادو هما المغاربة اللي بغينا. هاد القصة وهاد الشيء هذا راه وقع البارح في طنجه، والكاوري ان شاء الله اليوم راه كاين في شفشاون، راه طلع شفشاون، و la page ديالو هي هادي. والسلام عليكم.